اذا هي بنفتح ال MATLAB. من ال MATLAB حتى تشغل ال Simulink راح تكبس الكبسه هاي، راح تفتح معك الهاي. انا already فاتحها من هون. احنا بال Simulink راح نفتح هلا، نبدا file جديد. هلا هو نفس ال file تبع ال Simulink، ال SimPower وهذا هو نفس ال file. بامكاني اخلط Simulink و SimPower و SimMechanics و Simscape، كلهم بقدر اخلطهم مع بعض. هلا اذا بنيجي نطلع هون، هي احنا هلا في، هلا كيف نعرف احنا بال Simulink؟ هي اشارة اللوجو تبع ال Simulink. هلا اول شيء خلينا نطلع على ال library. اذا بعمل هون library browser، شايفين هي كلمة Simulink، وال Simulink تحتها طبعا في اشياء كثير، وبعدين في كمان modules او libraries بتنضاف عليها. مثلا اذا بتطلع، اذا اخذته رح تاخذوا مثلا ال fuzzy logic، في عندي هون fuzzy logic toolbox، في كمان مثلا neural network toolbox اذا بتاخذوه ولا بتدرسوه، instrument model predictive control، signal processing مثلا، في كمان SimEvents، SimEvents اللي بيعمل simulation ل queues. احنا اللي بيهمنا بشكل رئيسي هم هدول الاثنين، ال SimPower Systems وال Simscape. وال Simscape بيشمل في داخله SimElectronics، SimHydraulics، SimMechanics، SimDriveline. okay ماشي، واضح من هذا؟ وهذا ميزة ال Simscape، انه بقدر اخلط انا mechanical system و electrical system واشبك بينهم. يعني ممكن ادخل electricity، electrical supply او variable voltage على موتور، وال torque اللي طالع من الموتور اشبكه على mechanical system، وارد بعدين اعمل قياسات على ال mechanical system وارجعهم. فانه ميزة ممكن اخلطه كمان مع hydraulic systems منهم. اللي بيهمنا اليوم بشكل رئيسي راح نركز عليه هو ال SimPower Systems. ولاحظوا كمان ال SimPower وال Simscape بقدر اخلطهم مع ال Simulink اللي كنا شفناه بالاول. يعني اذا برجع هون، هي ال Simulink، ال Simulink نفسه كمان في blocks، وكنا بنينا منها اشياء اذا كنتم مثلا تتذكروا في ال control، في مادة ال control، وحتى في ال machines، في مادة ال machines بامكاننا نبني اشياء من هون، نبني اشياء وكمان نشغلها. اذا بقدر اخلط ما بين هدول. نركز هلا على ال SimPower Systems. ال SimPower Systems في عندي مثلا electrical sources، هي عندي هون AC voltage source، AC current source، مش اخذتوه هذا اخذتوه بال circuits، هاي الاشياء. بطارية، current control source، DC voltage source، control voltage source، يعني voltage source بقدر اتحكم فيه، بدخل له signal بيقدر يكبر ال voltage او يصغر ال voltage وهكذا، وال three phase source. احنا رح نشتغل في البداية، رح نشتغل على ناخذ AC voltage source، رح نبني هلا دائرة بسيطة من ال AC في البداية، ورح نشوف ال outputs تبعتها. الاشياء الاخرى مثلا موجودة كمان في ال SimPower Systems، في عندي مثلا measurements. measurements ممكن احط multimeter، ممكن احط current measurement، اقيس ال current، ممكن اقيس ال voltage، ال voltage measurement، current measurement. ممكن كمان عندي machines، فبامكاني بعدين اذا بعد ما ابني ال power drive تبع ال power electronic system، ممكن اشبكه على induction motor، هي asynchronous machine، ممكن اشبكه على DC machine وهكذا. بامكاني اشبكه على machines مختلفة واغير ال parameters تبعت هذه ال machines. measurements حكينا عنها، machines، elements مثلا ممكن يكون عندي ground، بدي ground مثلا، بدي load مثلا، وين ال load؟ هي load اذا بدي parallel RLC مثلا، اذا بدي series RLC كمان بامكاني احط ال loads المختلفة، resistor او inductor او capacitor، transformers، saturable transformer، electrical sources حكينا عنهم هون. اذا خلينا نبدا هلا نبني، رح نبني file بسيط وراح نشغل، بس ناخذ AC circuit ونراقب ال current وال voltage اللي بمر فيها. حتى نعمل هيك راح ابدا file جديد من هون، هذا new، هذا بنسميه model، ال file اسمه model وال extension تبعته dot MDN. فراح ناخذ هون مثلا، خلينا نبدا، راح ابدا ب source، electrical source، وراح اخذ AC voltage source، راح اعمل له drag and drop. كيف بعمل drag and drop؟ بكبس الماوس، بكبس على كبسة الماوس، بسحب، بعدين بعمل release بدخل معي هذا ال AC voltage source. خلينا نعمل عليه double click، راح نلاقي ايش بقدر احدد فيه؟ ال peak amplitude. اذا هون مهم ننتبه نميز بين ايش وايش؟ ال RMS. ال RMS وال peak. تمام، انا هون ما بدخل RMS، بدخل peak، ولما يطلع معي هذا ارسمه واشوفه على ال oscilloscope راح يكون ال peak تبعه هو 100 فولت، مش ال RMS تبعه peak 100 فولت. ال phase angle، متذكرين ال phase angle بال phasors؟ نحطه zero، ممكن plus 30، minus 30. لما كنا امبارح نحكي عن، اول امبارح نحكي عن ال rectifier، مش. مش كنا نحكي ال R وال R minus T وال R minus S، وال R minus S leading لمين؟ ل R by قديش؟ 30 degrees، و R minus T lagging R by 30 degrees، متذكرين؟ اذا هاي الزاوية هذه هون لانه يمكن امريكان حاطينه 50 هرتز، احنا 60 هرتز، احنا نحطه 50 هرتز، اشياء ثانية ما بتهمني. هلا لو بدي اعمل source 120 درجه و source zero بغير الزاوية هاي اللي موجودة هون. اذا ما نعمل okay، هي صار عندي هذا voltage source. شو رايك نتاكد انه فعلا هذا ال source هو فعلا 100 فولت؟ او خلينا حتى نحط ال voltage هون نغيره لشيء منطقي. خلينا نحط 220 او 230، خلينا نقول 220 فولت، رح نحط هون هي 220 فولت. هو 220 عفوا هذا مش 220 فولت RMS. اذا ايش لازم ادخل؟ بضرب بايش؟ جذر 2. بجذر 2. اذا بدي اضرب ب 220 بجذر 2، شوفوا لي قديش بيطلع، بيطلع 327، 320. قديش بيطلع معك؟ 311 312. طيب خلينا نقول 310، نحط هون 310، 310. اذا احنا ليش عملنا 310 ما حطينا 220؟ حولنا من RMS ل peak لانه هو راح يوصل peak، اذا احنا بنعرف انه هذا هو RMS تبعه 220 بس هو ال peak تبعه 310. شو رايكم كل اللي راح نعمله هون؟ راح نحط هون هلا voltage واشوفه على ال oscilloscope. حتى نحط voltage بدي اروح على measurement، وال measurement هون راح اخذ voltage measurement، ال voltage measurement هون. هلا بدي ground فبدي elements، راح اجيب من هون ground. فوق فوق دكتور، اول شيء ground كان هاي ground صحيح. نحط هون ground، نحطه هون. لاحظوا شايفين الخط الخفيف اللي ببين وانا بحرك؟ بيساعدني انه هدول صاروا aligned مع بعض. okay هدول صاروا connected. حتى اتاكد انه connected حركة شوي لانه مرات بكون مبين انه connected وهو مش connected مظبوط. هلا بدي ادخل حتى اقيس، هذا صار زي voltmeter. ال voltmeter شايفين الاطراف تبعته من هون؟ هذا هون العالم ال signals، هذا عالم ال power. حتى احول من عالم ال power لعالم ال signals بدي voltage measurement. يعني هون كانها هاي ال signal بقدر اوديها على ال oscilloscope، بس هون لازم اشبكها. اذا هذا وين راح اشبك اطرافه الفولت ميتر؟ راح اشبك طرف منه هون، خليني ارفعه شوي حتى يترتب هذا هيك، والطرف الثاني راح اشبكه من هون. فبكبس control وبعدين الماوس وبعدين بعمل. هلا صار ال voltage source هذا داخل على هون. هلا حتى اشوفه ايش بدي؟ scope اللي هو ال sync، بجيب scope، نفس ال scope. لاحظ وين رجعنا؟ بقدر احطه هون. هلا المفروض لاحظوا نفس الشيء هي بحركة هون. okay هلا في ضل عندي شيء ثاني حتى اقدر اعمل running لل Simulink، الطريقة اللي بحل فيها ال sim power. في شيء لازم احط اسمه GUI، graphical user interface. هذا لازم احطه عشان يشتغل مع ال system، فبحطه هون. هذا اسمه continuous power GUI، فبحل المعادلات بشكل continuous. ما بيهمناش كثير نتذكر بس انه لازم نحطه عشان هو بيحدد طريقه الحل، كيف راح ينحل ال system، كيف راح تطلع معي. رح نعمل 10 ثواني. هلا المفروض هيك ال system جاهز عندي يعمل run. خليني اعمل له save. رح اعمل له save هون وراح نسميه هذا هون voltage source. بدكم تنتبهوا بصيرش يكون في عندي spaces باسماء الموديل، فبحط underscore source. هذا صار اسمه voltage source. المفروض هلا اذا عملت run، شوف اذا عملت run ولا لا. ليش ما مش نفس دكتور؟ بعرفش اذا هي مختلفة، انا لاني حاولت اليوم غلبني كمان، ما بعرفش اذا هذه هي السبب. خلينا نشوف. في شيء غريب. طيب عشان ما نتغلبش بدي ارجع هذاك هناك. نرجع هذا، انا هذا اشتغل معي اليوم، خليني اتاكد اذا كان اشتغل برجع بظبطه لحد ما الاقي شو المشكلة. هاي عملت تقريبا نفس الشيء هون. طلعوا شو اللي شايفينه احنا امامنا الان؟ انا في ال file الثاني هلا راح افرجيكم اياه، ضفت resistor ومررت في ال resistor current. شو عندي هون هلا صار؟ شو هذا ال load اذا لازم يكون؟ Resistive. لازم يكون resistive، مش هيك؟ ليش resistive؟ لانه واضح انه هذا in phase مع هذا، مضبوط، وهذا in phase مع هذا. طب ليش هذا ارتفاعه بيختلف عن ارتفاع هذا؟ Magnitude، مش هيك؟ في علاقة. اذا الدائرة اللي بنيناها هون هي هاي الدائرة. هلا انا اللي ضفته بالاضافة للمرة الماضية، ضفت هاي ال voltage هون، هاي ال current. اذا بدنا نرجع هلا على الدائرة البسيطة اللي كنا نحاول نبنيها قبل شوي، اللي انا مش فاهم ليش ما عملتش run هناك، راح الغي هاي، راح اخذ هذه اوصلها. هاي الدائرة اللي كنا نحاول نبنيها هلا، مضبوط، نفسها. وراح اخلي هذا multiplexer. اذا احنا رجعنا نفس الدائرة، خلينا اطلع على ال source هون، هي هذا 100، راح احول هذا ل 50. بدنا ناخذ هيك. في channel مش داخل منه شيء لاني انا فصلته، هذا ال channel الثاني. اذا لاحظوا ال 100 فولت اللي دخلناهم. طيب ال frequency، هل ال frequency صحيحه هون؟ كيف نعرف انه ال frequency اللي حطيناها هون صحيحه ولا لا؟ لما يكون بيطلع بنفس ال phase. لا لا، انا عم بسالك، واضح افهموا السؤال اللي عم بساله، ايش السؤال اللي عم بساله؟ احنا ايش ال frequency اللي حطيناها بال voltage source؟ 50 هرتز، هل هاي 50 هرتز؟ شوف ال time. كيف؟ يلا احكي لي، اشرح لي كيف. 51 قديش؟ 2%. 2%، تمام. كم millisecond يعني؟ 20 millisecond، مش هيك؟ 20 millisecond، هي هذه هون 10 millisecond، هل هي فعلا 10 millisecond؟ 0.01 of second قديش؟ 10 millisecond. 10 millisecond، هي 10 millisecond، اذا هاي فعلا 50 هرتز، ماشي واضح؟ يعني لازم انت دائما لما تعمل شغله تاكد انه شغلك مضبوط، وفعلا احنا الشغل اللي اشتغلناه مضبوط، فعلا حطينا 50، يعني لو رحنا غيرنا هاي، لو رحنا غيرنا ال frequency وبدل ما نحطها 50 حطيناها 100، شو راح يصير؟ 1 على 100 قديش؟ طيب صارت عندك cycle كاملة في خلال قديش الان؟ اذا هاي فعلا 100 هرتز، مش هيك؟ طيب ال peak تبعها قديش؟ 100. 100، واحنا شو دخلنا هناك؟ 100. 100، اذا ال RMS هذا تبعه مش 100، قديش ال RMS تبعه؟ 100 على 100 100 على square root of 2 بعطيني 70. اذا هذا رغم انه ال peak تبعه 100 فولت، ال RMS تبعه قديش؟ 70 فولت، ماشي واضح؟ لو حطيته على resistor او ال power اللي بتطلع من ال resistor قديش بكون قيمتها؟ لو حطيته على resistor مقداره 10 اوم، قديش ال power راح تعطيني اياها؟ شو القانون؟ V تربيع على R. V square على R، اي V بستعمل هون؟ ال R ال RMS، okay؟ ما حد يروح يستعمل ال V، واضح هاي النقطة؟ إذا بدي أقول V square على R بال AC ما بستعمل ال peak. بس بال AC؟ بس هو ال AC لأنه مشكلته مش دائما بنفس القيمة. هلا إذا ال DC مستمر بطل في فرق بين ال peak وال RMS، مضبوط؟ لكن لو كان عندك AC DC متغير كمان ايش لازم تستخدم؟ برضه ال RMS. كقاعدة عامة، كقاعدة عامة لما بنقول انه ال power بال resistor بتساوي V square على R، او ال power في ال resistor بتساوي I square R، شو ال I وال V لازم يكونوا؟ RMS. RMS سواء كان AC او DC. Okay؟ RMS اللي هو اختصار لايش؟ Root mean square. طيب هلا هاي هيك مملة شوي، بدنا نعملها more interesting، شو بدنا نضيف لها؟ زي ما كنا حاطين قبل شوي. حط resistor. حتى نجيب resistor بدي اروح اجيب، اروح على ال element library. وال element library من هون بدي انزل وين ال elements؟ فوق. Elements، وال elements راح اخذ، انا اول شيء راح اخذ RLC، بعدين انا راح اشيل منه ال L وال C. راح ناخذ ال series RLC، هي load هذا احطه هون. هلا هذا اكبس عليه بقول لك ايش ال branch اللي بدك اياه؟ احنا بدنا بس R. قديش قيمة المقاومة نحطها؟ خلينا نحطها 10 بحيث انه يصير 100 على 10 10 امبير. فعندي هذه 10 اوم. وهلا هاي بدي الفها 90 درجة، شو بعمل؟ Right hand click، rotate، signal properties، format، وال format بعمل rotate block clockwise او counter clockwise ما راح ياثر. انا كمان كنا عملنا. اذا هذا رح ناخذه الان، رح نشبكه هون. رح اخذ هذا ال resistor اشبكه الان هون، وراح احط ال ground تحته، راح اشبك ال ground فيه. وعشان نرتبه رح ننزل هذا الوحيد يصير موازي لهان، وهذا يصير موازي لهان، نسحب هذا لتحت شوي، راح ابعد هذا شوي لهون. نسحب هذا. طيب هلا هذا مش مشبوك هون، مضبوط؟ نرفع هذه لفوق، بعدين راح اشبك هذه. هلا هدول صاروا مشبوكين، حتى اتاكد انه مشبوك حركة شوي، هي مشبوك معي. okay ماشي واضح؟ هلا انا حابب اعرف ال current اللي ماشي في هذا ال resistor، وايش بدي احط؟ ايش لازم اجيب؟ current current measurement. اذا بنرجع هلا على ال library كمان مرة ثانية، وعلى ال library بدي اروح على measurements، ومن measurements راح اجيب current measurement. Current measurement راح ادخله هون، راح اخذ ال current measurement. هلا للاسف مضطر اني انا اقطع على الخط هذا اوصله من جديد عشان احط ال current. ال current بيختلف عن ال voltage، ليش؟ قياس ال current بيختلف عن قياس ال voltage. بدي احطه in series، تمام؟ ما لازم افتح الدائرة، لازم افتح الدائرة حتى اقدر اشبكه. اذا هلا احنا بنرفعه شوي بحيث يصير هون. من النقطة هاي هلا بامكاني اخذ نقطة من هون اشبكها هون، هاي شبكت معي، وبعدين هاي النقطة بدي اشبكها هون. لاحظوا ال current ال positive بدخل من هون وبكمل، بدي اسيس اتجاه ال current. شو صار عندي هلا؟ شايفين هاي زي السهم، هاي شو بتعطيني؟ اشارة قراءة. اذا هاي وين بدي اشبكها؟ هذا ايش اللي حاطينه هذا المستطيل الاسود اللي هون؟ ايش اسمه؟ Multiplexer. Multiplexer بدخل ال signals الثنتين بدخلوا بخط واحد، بعدين ال oscilloscope برد بفصلهم مرة ثانية. عكس ال multiplexer اللي هو ايش؟ Demultiplexer اللي بيعمل العكس، اللي باخذ خط فيه مجموعة signals بفرزهم بفصلهم. اذا هي احنا جاهزين هلا نتفرج، مش هيك؟ نشوف شو بصير معنا. المفروض شو يكون العلاقة بين ال current وال voltage؟ In phase، مش هيك؟ المفروض يكونوا in phase. فخلينا نرفع هذه هون. هي واضح انه عندي طبعا current وال voltage، والسبب طبعا الهاي لانه احنا مش مختارين 10 اوم، فصار عندي 100 فولت peak على 10 اوم اعطاني 10 امبير، بس ال 10 امبير هدول peak ولا RMS؟ Peak. Peak، وال RMS نفس الشيء قديش راح يكون؟ حوالي 7 امبير RMS. ماشي واضح؟ هلا لو انا بدي اغير هذا وبدي اضيف، بدي اغير هذا ال load وبدي اعمل هذا ال load شيء ثاني، بدي اعمله مثلا RL، شو راح يكون ال current في ال RL المفروض يكون بالنسبة لل voltage؟ Lagging. Lagging، مش هيك؟ مضبوط؟ متذكرين lagging E lie I span اذا بدك تتذكرها. فهذا ال load الان انا راح اغيره، بدل ما يكون R راح اعمله RL. هلا بدي اعطيه قيمة ال inductance، انا بدي احاول اعمل بحيث تكون الزاوية 45. زاوية 45، كيف راح اعمل بحيث تكون الزاوية 45؟ يعني ايش بده يكون يساوي ايش حتى تكون 45؟ R بده يساوي ايش؟ ال resistance شو بده يساوي؟ قيمة ال inductance؟ لا. ولا ايش بده يساوي؟ XC. احسنت، XC. ايش اسمها XC باللغة؟ Reactance. اذا لما ال reactance يساوي ال resistance بتكون الزاوية 45، لانه بكون كانه ال reactance تبعت ال inductor بتساوي، بس ال reactance على ايش بيعتمد؟ ليش ال reactance تبعت ال inductor؟ Omega L. Omega L، تمام. اوميجا شو بتساوي؟ 2 pi. 2 pi f. اذا هاي بتساوي 2 pi f، اذا انا بدي اعمل 2 في pi، قديش f عندنا؟ 50، فينا عملناها 50، اذا بدي 2 في pi في 50 في L شو تساوي؟ 10، 10 اوم، مش هيك؟ مضبوط؟ واضحة هاي النقطة؟ احنا عمالنا نقول انه بدي انا XL تساوي R عشان تكون الزاوية 45 درجه. زاوية ال impedance هاي Z تكون 45 درجه، 45 بتساوي XC على R، مضبوط؟ بدي انا طول XC، XL عفوا، XL بدها تساوي R، XL شو بتساوي؟ Omega L، مضبوط؟ بتساوي R، R بتساوي 10 اوم، ايش وحده XL؟ الاوم. اوم، وحده R اوم، اذا هون، لكن pi شو بتساوي؟ 3.4. 2 pi f، مش هيك؟ في L. F احنا معروف عندنا اللي هي قديش؟ 100، مضبوط؟ اذا صار عندي 2 pi تقريبا، 2 في 3.14، 6.28 في 100، 628 L تساوي 10. اذا هيك شو بدها تساوي؟ 10 على 628. وايش وحدة L؟ الهنري. احسب لها قديش 10 على 628، ولا بقدر ادخلها هون زي ما هي؟ مش بقدر احط 10 على 620 28 برضاها؟ بيطلع 15.9 ملي. كانه برضيها، مش هيك؟ هلا بنشوف اذا بتزبط ولا لا. هلا اذا شغلنا مزبوط شو المفروض يطلع معي العلاقة بين ال current وال voltage؟ ال voltage leading ال current ب 45. ال current ايش؟ lagging. lagging ال voltage by how much؟ 45. 45. خلينا نشوف اذا شغلنا مزبوط. اول شيء خلينا نطلع هل هو lagging ولا leading؟ طلع هون، طلع عندي، خلينا نمشي شوي عشان ال transient تروح في البداية. وين ال zero تبعت ال voltage؟ هيها، مزبوط؟ يعني هي راح اعمل هون zoom. وين ال zero تبع ال voltage؟ هي، مزبوط؟ وين ال zero تبع ال current؟ lagging، مزبوط. اذا مزبوط lagging، هي اول شيء. قديش لازم يكون lagging؟ by how much؟ 45 درجه. هلا خلينا نطلع احنا عندنا ال cycle كلها قديش؟ احنا غيرنا ال frequency كانه لازم 50. 100 حطيتها دكتور. 100 حطيناها، مزبوط؟ السهم مزبوط؟ ماشي، okay 100. اذا حتى تكون 45 شو لازم تكون؟ لازم تكون 0.05، 0.056، يعني لازم تكون in seconds. انا عندي 20 millisecond، بدي اقسم 20 millisecond على 4، شو راح تعطيني؟ لا، 10 millisecond، اسف، 10 millisecond، مزبوط؟ راح تعطيني 10 millisecond على 4، مزبوط؟ لا، 45، 360. قديش العلاقة بين 360 على 45؟ 8. ف 8، فعندي 10 millisecond على 8 راح تعطيني 1 ربع. اذا هاي تقريبا لازم تكون المسافة من هون لهون تقريبا 1 ربع millisecond. قديش المسافة كلها من هون لهون؟ 2 millisecond، مزبوط؟ لانه هاي من 0.05 ل 0.052. اذا هي او اللي هي بدها تكون تقريبا اذا هاي 180 درجه ربعها، مش هيك؟ مش هاي 180 درجه؟ مزبوط؟ مش هاي طلع ال voltage ونزل؟ هاي كم درجه؟ 180، نصها 90، نصها 45. okay، ماشي، واضح؟ طيب لو كان هذا ال load RC load، ايش لازم يكون عندي؟ العلاقة بين ال current وال voltage؟ ال voltage رح يكون ال voltage lagging وال current leading، مش هيك؟ لاحظوا احنا في شغله عملناها، تركنا ال transient في البداية، هون في عندي شوية transient بيصير في البداية، وانا اهملت ال transient اللي بيصير في البداية، ها؟ اذا خلينا هلا نطفي هاي، راح احول هذا ال load هلا من RL، ايش بدي احوله؟ ل RC، وانا حابب كمان انها تكون 45 درجه. حتى تكون 45 درجه ايش لازم يكون عندي مساوي لايش؟ XC تساوي 2 pi F ايش؟ واحد. واحد على واحد على ايش؟ اوميجا. واحد على omega C شو لازم يساوي؟ R. يعطيني minus. مضبوط؟ في minus صحيح عشان تكون الزاوية ناقص 45، بس ك magnitude واحد على pi، واحد على omega C شو بتساوي؟ واحد. الكل فاهمها هاي؟ ايش هي واحد على pi C؟ XC. ايش X؟ reactance. وليش حطينا C؟ لانها capacitor. والقانون تبعها واحد على omega C، في حين ال reactance تبع L ايش كان؟ اوميجا. اوميجا. omega L. ماشي، كل فاهم هاي؟ مش فاهم يرفع ايده، ما في مشكلة. اذا نفس الشيء رح نعمل هون، هلا رح نيجي بدال XL رح اقول هون XC، بدال omega L ايش رح اقول؟ واحد على omega C، بدال واحد على 2 pi F L رح تصير واحد على 2 pi F C، مضبوط؟ اذا رح يصير عندي هلا هون 628 C، واحد على 620 28 C بتساوي 10. اذا C الان شو بتساوي؟ C تساوي واحد. C رح تساوي على 6000. واحد على 6280، مضبوط؟ الكل متفق على هذا؟ طيب شو وحدة C؟ فرد. فرد. okay؟ وممكن نحطها، ممكن يعطينا اياها ايمن، وممكن احنا نتحايل نحطها هون القيمة، فراح نحطها هون. ايش رح نحط؟ واحد على 6280، مضبوط؟ دكتور، ايش اللي كانت محطوطة هاي؟ واحد minus E. هذه اللي هي micro farad. بدك تحط، كانت محطوطة 1 e مش هيك؟ ايوه شيء 1 e minus 6. شو يعني هاي 1 e to the minus 6؟ E 10. E يعني 10 للقوة. اذا كانها 1 times 10 to the minus 6. شو يعني 1 times 10 to the minus 6؟ 1 micro. Micro farad. 1 times 10 to the minus 6 مايكرو، 1 times 10 to the minus 3 ملي. ملي، 1 times 10 to the minus 9 شو بنسميها؟ نانو. نانو. في حد بيعرف 1 times 10 to the minus 12 شو هي؟ بيكو. بيكو. بيكو، احسنت يا ايمن، شكرا. لازم اعطيك نص علامة، ذكرني اعطيك نص علامة في اخر ها، لانه ايمن شارك معنا كويس. طيب اذا هاي انا هون عشان ما اضطرش احسبها على الاله الحاسبة، خلص راح احط، اريح حالي، احط 1 على 6280 تفهموا هو شو المقصود. كم pico farad على فكرة؟ كم micro farad هذه رح تكون؟ تطلع اذا بنقسمها 1 على 6280 رح تطلع معي 1.6 times 10 to the minus 4. احنا بنفضل نستعمل 10 to the minus 3 عشان تكون كانها milli farad، فبتكون كانها 0.16 او 160 160 micro farad. بس انا ما فيش مشكلة بخليها هون. هلا احنا اخترنا هاي لانها بتعطيني زاوية قديش مقدارها؟ 45 درجه. فلما اعمل run هلا بدنا نتاكد اول شيء انه ايش؟ لاحظوا هلا وين ال zero crossing تبع ال voltage؟ هيها. وين ال zero crossing تبعت ال current؟ هيها. اذا مين leading مين؟ Current. ولاحظوا هاي كلها 180 درجه، ربعها قديش؟ هي اللي هو 45، 180 ربعها قديش؟ 45 درجه، هاي تقريبا ربع ال half cycle. Okay؟ اذا شغلنا مضبوط. لو غيرنا هلا ال resistor مثلا، خلينا نغير ال resistor وال capacitor بحيث انه ننزل ال impedance تبعتهم، فراح اقسم R ب 10 by 10 و C by 10. اذا بدي اقسم R by 10 شو راح تصير قيمتها هون؟ 1. وبدي اقسم كمان C by 10. اذا بدي اقسم بدي ايش بدي اعمل ب C؟ 1 على C، فبدي اضربها في 10. 62000. اذا بتصير 1 على 628. لا بالعكس، C لانها تحت، مضبوط؟ فحتى XC يعني حتى XT C تنزل مقدار 10 بدي ازيد، فهذه بتصير عندي القيمة هون راح هلا تنزل ولا هيك راح تزيد؟ لا هيك بتزيد. هيك عكسنا، احنا لازم اضيف كمان zero مش هيك؟ هيك. اظن هيك مضبوط. هلا 62. المفروض هلا شو يصير عندي؟ ايش راح يتغير هلا عندي؟ شو اللي غيرته انا؟ XC ضربتها في 10، قسمتها على 10، و R قسمتها على 10، شو راح يصير ب Z؟ ايش راح يصير بال impedance؟ راح تنزل magnitude ب 10. اذا شو راح، ايش لازم يتغير هلا عندي؟ ال magnitude. الفولت ما تغير، انا ما غيرت شيء. Current، شو راح يصير بال current؟ Leading. شو اللي عملناه؟ ما مشغل احنا شو اللي غلطنا فيه؟ لما قسمنا على 10 عملنا شيء غلط بال C. بالعكس، لا بالعكس، شيء صح. صفر. لازم هيك. خلينا نتأكد نشوف شغلنا مضبوط. صحيح. هلا هو صار ب 10 صار أقل. احنا شيء عاملينه غلط، مش المفروض انه هو يزيد يصير 10 على احنا قللناه بدل ما زدنا. هو احنا عندنا عندنا 10 و10 رح يصير كانه 14 او 1.4، رح يصير ال impedance هون 1.4 مش 1.